الله يبارككم. وأنا يعني أحببت فقط أن أتكلم معك ونستفيد من كلامكم. أشكرك. الله يبارككم. وأنا يعني أحببت فقط أن أتكلم معك ونستفيد من كلامكم. أشكرك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل. شيخنا بارك الله فيكم، إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. صدق الله العظيم. فأنت اعتذر. أي شيء يتعلق بهذه الفتنة تزيحه يا عبد الرحمن، تزيحه تماما. أي شيء يتعلق بهذه الفتنة ما فاضيين لهم أصلا، في علم شرع يريد يبث، كل شيء له قدر. لأن كلامكم خاطر جدا. أنتم بناء عليه تكفرون علماء، ومن قال لأخيه كافر فقد باء به أحدهما. هو ده اللي أنا عايز أتكلم. لا أنت عايز تكلمني فيه، عايز تكلمني في تكفير العالم كله. عايز أدافع عن السيوطي والله. أصلا هو السيوطي وحده، مش السيوطي وحده اللي هيناله السيوطي، ده هيناله كل العلماء. غدا يمسكوا القرطبي، وبعد غدا ابن حجر، وبعد غدا يمسكون ابن تيمية والبخاري. يقول لك قال لفظي بالقرآن مخلوق، ما يتركون أحد. الشيخ مصطفى العدوي مثلا طعن بكتاب مدارج السالكين لابن القيم. طب انت الشخص الذي امامك تتهمه بانه يريد ان يكفر عالما، وهو طالع يقول لك انا ادافع عن السيوطي. مساله ثانيه، يقول يشك في نسبته اليه. على اي اساس شكك في نسبته اليه؟ بعدين انت عالم، لما تتكلم عن كتاب يشك في نسبته بدك تبين ادله شرعيه، انت محقق. بدا الشيخ مصطفى العدوي يعني اخبارنا بما يعلم من اخبار الغيب. انت يا شيخ بنفسك طعنت باحاديث في البخاري ونحن الذين دافعنا عنه. انت يا شيخ بنفسك طعنت باحاديث في البخاري ونحن الذين دافعنا عنه. نتكلم بهذه الطريقه؟ هل سنقول الشيخ مصطفى العدوي طعن في البخاري، فهل ناتي ونقول الان انت تجرأت على البخاري وستتجرأ على مسلم وستتجرأ على الإمام أحمد، بعد ذلك تنتقل للطعن بالصحابة؟ اليوم ضعفت هذا الحديث، غدا ستضعف الكتاب كله، وبعد غد ستلحق بإسلام البحيري. هل يجوز أن نقول ذلك عن الشيخ مصطفى؟ وكل هذا طبعا مع الاحترام للشيخ ولقدره، ولكن من الذي ضعف حديثا في البخاري صحيحا هو الشيخ مصطفى العدوي، والرد عليه موجود على قناتي في الردود العلمية. وقد مع احترامي الشديد لك والله وتقديري لك قد عابوك على تضعيفة أحاديث في صحيح البخاري. اصبر يا شيخنا، أريد أن أقول لك شيئا. تفضل يا شيخ. لا يكاد يوجد حديث من الحديث المتكلم فيها إلا ولنا سلف في ذلك. أذكر لك على سبيل المثال، مش اللي بخترع التضعيف، المنقل أقوال العلماء. على سبيل المثال في البخاري أثر عن ابن عباس رضي الله عنهما قال في تفسير ود وسواع ويغوث ويعوق ونسرا، لأن أسماء رجال صالحين ماتوا فعاكف أقوامهم على الأثر معروف يعني. الإمام علي بن المديني شيخ البخاري نفسه، شيخ البخاري نفسه يقول كنا دائما نقول عطاء الخراساني عن ابن عباس، عطاء الخراساني عن ابن عباس، احترازا من عطاء ابن أبي رباح المعروف برواية ابن عباس، إلا أن هذا بخصوصه عطاء الخراساني عن ابن عباس، لأن عطاء الخراساني لم يسمع من ابن عباس، فكنا نسميه من أجل هذا. فلما طال الأمد قلنا عطاء ابن عباس، فجاء قوم وظنوا أن عطاء ابن أبي رباح الثقة فصححوا الخبر. فمن ثم الحافظ ابن حجر بدأ يدافع عن البخاري شوية في مقدمة الفتح. في النهاية قال إيه، مع أنه معروف بالدفاع الشديد عن البخاري، قال وعلى كل بعد أن ذكر بعض الأجوبة، هذه المسألة من المسائل العقيمة التي لم أقف لها على جواب سديد، ولكل جواد كبوة ولكل عالم هفوة. ففي أحاديث انتقدت على الشيخين ما انتقدتها أصلة، منتقدة مثلا من بعض الأئمة كالدارقطني رحمه الله. الدارقطني انتقد على البخاري 100 حديث و10. الدارقطني فقط. إذا قربنا وقلنا 100 حديث من 4000 حديث غير مكرر في البخاري تقريبا، هتكون نسبة 2.5%. يعني 97. إذا سلمنا أن كل ما يقوله الدارقطني صحيح، فهتكون نسبة الانتقاد 2.5 من 100، يعني 97.5% صحيح و2.5 معلولة. لكن نرجع نقول الدارقطني انتقد، لكن هل هو مصيب في كل الانتقادات أم أصاب في بعض وأخطأ في بعض؟ لا شك أنه أصاب في بعض وأخطأ في بعض، وقد أقر على الإصابة في مواطن من عدد من العلماء. فإذا قلنا مثلا سلم للبخاري من هذه 2.5% 1.5، والدارقطني سلم له 1، هيكون 99% من البخاري صحيح و1% فيه مقال.
طب الواحد في المئة اللي فيه مقال هذا قد يكون السند ضعيف لكن له شواهد أخر، فتنخفض النسبة لنصف في المئة. فبشرية البخاري تقتضي ذلك. وإن شئت أن تطلع على ذلك، الشيخ ربيع بن هادي المدخلي رحمه وفقه الله وهداه الله، الشيخ ربيع نفسه الشيخ ربيع نفسه له كتاب اسمه بين الإمامين الدارقطني ومسلم، كان شهادة ماجستير أو دكتوراه، مطبوع موجود. نعم. اضغط على بين الإمامين الدارقطني ومسلم، منتقد عدة أحاديث على مسلم، الشيخ ربيع نفسه. أيوة. منتقد عدة أحاديث على مسلم، وبين أن الصواب فيها مع الدارقطني. وجاء تلميذه شيخنا الشيخ مقبل رحمة الله عليه وألف كتاب أو جمع كتاب، حقق كتاب بين الإمامين الدارقطني ومسلم، ورجح أيضا عددا من الوجوه التي اختارها الدارقطني، صوب رأي المسلم في مواطن وصوب رأي الدارقطني في مواطن. فبشريتنا بشرية العباد تقتضي أن في واحد سليم. فإذا كان في حديث مثلا أعله البخاري، حديث في مسلم أعله البخاري، حديث خلق الله التربة يوم السبت، التربة يوم السبت إلى آخره، الحديث هذا معلول. البخاري الذي أعله، الإمام البخاري هو الذي قال رواه مسلم، روى من طريق أبي هريرة عن رسول الله، والصواب أنه من رواية أبي هريرة عن كعب الأحبار، من كلام كعب الأحبار يعني من الإسرائيليات. من قال هذا؟ البخاري نفسه. نعم. أنت خدت بالك؟ فبشريتنا تقتضي أننا جميعا وعلماؤنا وأئمتنا حتى من صحابة رسول الله رضي الله عنهم من يجتهد ويجانب الصواب. صحيح. وإذا قلت لك من أفضل أصحاب النبي عمر بعد أبي بكر، صح كده؟ صحيح. عمر يضرب الناس على التمتع في الحج، اللي يحج متمتع يضربه. ويقول عمر رضي الله عنه يقول إنك تخص بزمن رسول الله، حتى اعترضه عمران بن حسين رضي الله عنه، قال تمتعنا مع رسول الله، ثم قال رجل برأيه ما شاء. جاء عثمان بعد في خلافته يؤيد قول عمر، اعترضه علي، قال كيف تنهى عن أمر هو في كتاب الله وفعله وأمر به الرسول عليه الصلاة والسلام؟ قال دعنا منك يا علي، قال كيف أدعك لبيك عمرة في حج. تاخذ بالك؟ فالبشر فيهم لازم ما في واحد معصوم، رسل الله الكرام معصومين، واسمه تبليغ شريعة. أنت فاهم؟ فاللي مش فاهم هي كما قال ربنا سبحانه بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. صحيح. وقال بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتيهم تأويله. نعم. إذا أنت قلت البخاري يا جماعة، قال علماؤنا الأولون إن البخاري مثلا جانبه الصواب في بعض الأحاديث، وفي أحاديث أنت نفسك لا تقبلها في الصحيحين أو في مسلم على سبيل المثال، مثال واضح. مسلم روى حديث أم حبيبة أن أباها أبا سفيان لما أسلم قال يا رسول الله أسألك ثلاثا. أبو سفيان بن حرب لما أسلم قال للرسول أسألك أريد منك ثلاث مسائل. نعم. تؤمرني، تجعلني أميرا كي أقاتل المشركين كما كنت أقاتل المسلمين. ابني معايا تتخذه كاتبا لك، عندي أجمل العرب ابنتي أم حبيبة أزوجك إياه. فإشكلت المسألة على الناس، كيف كتب السير والأسانيد الصحاح مطبقة على أن أم حبيبة زوجها النجاشي لرسول الله بعد أن مات زوجها بالحبشة، وأمهرها عن رسول الله عليه السلام قبل أن يسلم أبو سفيان بزمن، أمهرها 4000. فكيف يأتي أبو سفيان بعد سنوات وهي زوجة رسول الله ويقول أزوجك أم حبيبة؟ أخذت بالك من الموضوع ولا مش فاهم؟ كيف يا شيخ؟ طيب المهم ابن القيم بدأ يجيب بدأ يجيب بأجوبة، بدأ يعني يورد الأجوبة. منهم من قال أراد أن يجدد العقد، لكن سياق هو نفسه يقول سياق الحديث أباه، يقول له كأن الرسول ما عرفهاش يعني. وواحد يقول أراد أخته. ابن القيم أورد 7 أقوال وفي النهاية قال هذه من الأجوبة التي لا يرتضيها أهل العلم بالحديث، والصواب أن الحديث من الأوهام سواء من مسلم أو من أحد رجال الإسناد. نعم. بس كثير على هذا الغرار. نعم. اللي بيتكلم بعلم. وبعدها في كتب علماء علل الآخرون كابن أبي حاتم، كالإمام الشافعي نفسه رحمة الله عليه، الإمام مالك نفسه، يعلون حديث كثيرة. لكن الذي لا يفهم حاجة يبدأ يشتم ومداخله ومخارجه ولا مالناش في هذه الموضوعات. ربنا يصلح الحال يا شيخ إن شاء الله. الله يبارك فيك. تفضل. لو تكرمت جزاك الله خير يا شيخ. نعم. يا شيخ ما حكم من يفعل كبائر ثم يتوب ثم يفعل كبائر ثم يتوب وهكذا؟ طبعا الكبائر في ميزان السيئات، وننصحه أن يبتعد عن مواطنها ويخشى ربه. نعم. ولا ييأس. السلام عليكم.